فيلم ذا ماشين. الفيلم من إخراج كارادوك دبليو جيمس. الفيلم بيبدأ مع فينست اللي بيكون بيجرب عملية زراعة المخ على جندي سابق في الجيش فقد جزء من دماغه في الحرب. بيشغل فينست الجزء المزروع من خلال الكمبيوتر بتاعه، وبيبدأ يسأل بول عن اسمه ولو فاكر عن نفسه أي معلومة، لكن بول بيكون مش عارف أي حاجة. وبيحاول فينست يعمل اختبار عقلي لبول، وبيخلي المساعدة بتاعته لوسي تساعده بإنها تخبي كورة تحت غطا، ولما تخرج فينست بيغير مكانها وبيسأل بول المفروض يكون مكانها فين، وبول بيجاوب صح. بس فينست بيسأل عارف منين. بول بيكون شايف إنه عشان دي الحقيقة، لكن فينست بيكون مستني منه يقول عشان هو شافه أو أي إجابة يبقى فيها استخدام لحواسه. وبيبدأ فينست يحس بالفشل وإن التكنولوجيا دي مفيش منها أمل عشان مفتقدة فكرة الشعور، لكن لوسي بتقوله مش هينفع نوقف مشروع مهم زي ده عشان مشكلة تافهة. وبيكون في الوقت ده فينست ساب القلم بتاعه وبول أخده وبيروح يحضن فينست من ظهره. فينست بيفرح بالحضن الأخوي وبيطعن بول فينست بالقلم وبيقدر يوقعه بس ما بيموتوش. بس بول بيقتل لوسي، ولما بيدخل العساكر بيقدر يقتل عدد منهم لحد ما بيقتلوه وبيسيطروا على الموقف. وبيكون المشروع ده تحت رعاية الحكومة عشان يكون عندها الآلات الحربية المتطورة اللي بتطيع الأوامر، وكمان عشان يقللوا من خسارة الأرواح في الحرب اللي هتبدأ مع الصين بعد فترة كبيرة. فينست بيكون عنده بنت صغيرة بتعاني من متلازمة ريت اللي بتأثر على قدراتها العقلية، وبيقضي فينست وقته عندها في المستشفى. وبيروح بعدها فينست عشان يختبر أجهزة محاكاة للتكنولوجيا المتطورة من علماء بينافسوا على منحة من مؤسسات خاصة. وهناك بيقابل إيفا اللي بتكون قدرت تطور نظام المحاكاة بتاعها من خلال استخدامها لمحادثة البشر مع بعض، وبتقدر تخلي ليه ردود فيها مشاعر وما يبانش عليه إنه آلة. وبعد الاختبار بيعرض فينست على إيفا إنها تشتغل معاه وإنها مش هتستفيد حاجة من المنحة اللي هي مقدمة عليها، وبيقول لها إنه شغال على مشروع أقوى بكتير. وبتستغرب إيفا فينست عشان ساب التمويل الخاص وراح يشتغل مع الحكومة ووزارة الدفاع، لكنها بتوافق في الآخر وبتروح تشتغل معاه. وبتروح إيفا في أول يوم شغل ليها، لكن على باب المختبر بتقابل ست كبيرة وبتطلب من إيفا تساعدها إنها تلاقي ابنها، وبتقول لها إنهم أخدوه. وبيهجم عليها أفراد الأمن وبيمنعوها، ولكن إيفا بتتدخل وبيتقبض عليها. وبيروح فينست يطلعها وبيقول لها إن الست دي مجنونة وابنها مات من 2 سنين. وبياخدها فينست عشان يوريها المختبر، وفي الطريق بتلاقي جنود شكلهم غريب وبيكون كلهم عندهم علامة بارزة في راسهم على شكل هلال وبيتكلموا بطريقة غريبة. ولما بتسأل فينست عن العلامة اللي في راس الجنود بيقول لها إن ده المكان اللي اتزرع لهم فيه المخ، بس العمليات دي كلها أثرت عليهم نفس التأثير وبقوا يتكلموا بطريقة غريبة وفقدوا قدرتهم على النطق العادي. وبتحضر إيفا مع فينست عملية زراعة جديدة، وبتكون عملية زراعة دراعات لمحارب تاني اسمه جيمس، وبيركب فينست الدراعات لجيمس. وبيكون جيمس وإيفا مصدومين من منظرهم عشان طبيعي جدا، وبيطلب جيمس إنه يلمس إيد إيفا عشان يتأكد إنه حاسس فعلا وإنه مفتقد شعور لمس إنسان تاني. وبتوافق إيفا، ولما بيمسك إيدها جيمس بيسحبها لبعيد كأنه بيرقص معاها وبيهمس لها انقذيني المنطقة 6. وبيسألها فينست لو جيمس قال لها حاجة لكنها بتنكر. وبتروح تاني يوم إيفا وبتتسحب من غير الحراس ما يشوفوها عشان عاوزة تعرف إيه اللي بيحصل في المنطقة 6. وبتلاقي هناك مجموعة كبيرة من السجناء بأطراف صناعية ومناظر غريبة كأنهم محطوطين في زنزانة. بعدها بتروح لفينست المختبر، وفينست بياخد من إيفا ردود أفعال وبيسجلها، وإيفا بتطلب منه إنه ما يستخدمش وشها على إنسان آلي، بس فينست بيوعدها إنه مش هيعمل كده، وفهمها إنه هيستخدمها كمرجع للتصرفات العصبية في دماغ المرضى والإنسان الآلي. وبيسألها فينست انتي تهتي وانتي جاية؟ إيفا بتقول له بس عرفت منين؟ وهو ما بيرضاش يرد عليها. بتحاول إيفا تعرف منه إيه اللي بيحصل في المنطقة 6، لكن فينست بيقول لها هنا في أسرار كتير مش لازم تعرفيها. وبتروح سوري واحدة من الروبوتات اللي في المكان لتومسون مدير المختبر، وبتديله تقرير عن إيفا، وبيلاقي إنها كانت بتحاول تعرف معلومات عن بول اللي مات وبتحاول تخترق النظام بتاع المختبر. في الوقت ده بيكون فينست بيعتذر لإيفا على أسلوبه معاها وإنه بس بيحاول يحميها. وبيقاطع كلامهم تومسون عشان يبارك لهم على اختبارهم لنظام المحاكاة الجديد، وبيسأل النظام ده عشان يختبره إزاي ممكن يكسب الحرب، وينبهر بيه جدا لأنه بيديله إجابة ذكية ما كانش متوقعها. وبياخد فينست إيفا عشان يروحوا. في الطريق بتعرف منه إنه بيكره المختبر جدا، ولكن مكمل عشان بيحاول يستخدم أبحاث زراعة الدماغ على بنته ماري عشان تخف. وبتقرر إيفا إنها تساعده
وفي الطريق بيشوفوا ست بتعيط وبيفتكروها أم بول تاني، وبينزلوا عشان يساعدوها، لكن بيلاقوا راجل صيني عامل لهم كمين وبيقتل إيفا وبيضرب فينست. وبعد مدة بيروح تومسون لفينست وبيقول له إن ده طبيعي، خطة من خطط الصين، وإنه ده أسلوبهم في الحرب الباردة. لكن فينست بيكون مش مصدقه وبيقول له ليه أنا كمان ما متش، وبيكون شاكك في تومسون. وبيقرر فينست إنه يعمل روبوت يستنسخ فيه إيفا، وبيقنع تومسون وبصعوبة بيوافق. وبينفذ فينست مشروعه، وبيكون عنده روبوت شبه إيفا وكمان بردود أفعالها، لكن الروبوت ما عندوش إحساس الخوف. وبيطلب تومسون إنه يخوف الروبوت، وبيجيبوا عنكبوت وبيخاف شوية، وبعدين بيجيبوا واحد لابس بلياتشو، فالروبوت بيقتله من غير قصد. وبيتعصب منها فينست وبيطلب منها ما تقتلش حد تاني. وبيطلب واحد من الدكاترة اللي في المختبر إنه يكون المساعد بتاع فينست، لكنه بيرفض وبيقول له مفيش غير إيفا هي المساعدة بتاعتي. وبيروح فينست الجيمس اللي فقد قدرته على الكلام، وبيقول له إنه شاكك إنه إيفا اتقتلت وإنه الجيش هو اللي قتلها، وبيقول له إنه هيهربوا هو وباقي اللي موجودين في المنطقة 6 من هنا. وبيرجع للروبوت إيفا وبيلاقيها مش بتتحرك ولا بتتكلم وبيسيبها وبيمشي. ولما سوري الروبوت بتدخل على إيفا بيفضلوا يتكلموا مع بعض بلغة الجنود الغريبة. وبيرجع فينست تاني يوم المختبر وبيلاقي إيفا موجودة وشغالة عادي، وبيقول لها إنه كان فاكرها عطلانة، لكن هي بتقول له إنها ما كانتش عطلانة وإنها كانت زعلانة. وبيجيله تليفون من المستشفى وبيعرف إن بنته حالتها ساءت تاني. ولما بيجي يمشي إيفا بتقدر تاخد منه محفظته من غير ما يحس بيها، وبتشوف صورة بنته. ولما بيرجع فينست المختبر الدكاترة بيقولوا له إن إيفا قدرت تحرر نفسها وإنه لازم يستنى القوات الخاصة عشان في خطر عليه. وبيرفض فينست يسمع الكلام وبيدخل غصب عنهم، وهناك بيلاقي إيفا بترقص باليه وعايشة حياتها. ولما بتشوف إيفا فينست بتحضنه لكنه بيبعد عنها، وبتسأله إيفا هو سابها ليه، وبيقول لها إنه متوتر من تصرفاتها اللي شبه البني آدمين. إيفا بتقول له إنها زيها زي أي حد ومفيش فرق بينها وبين البني آدمين، وبتعرض عليه إنها تساعده في علاج بنته. وبتكون القوات الخاصة وصلت، لكن بيقول لهم فينست إنه مفيش أي خطر وتقدروا تمشوا، وبيسيبها فينست وبيروح لميري المستشفى. تومسون بيستغل إن فينست مش موجود وبيدي إيفا ملف جديد تحمله جواها، وبياخدها يوريها اللي قتل إيفا الحقيقية، لأن إيفا الروبوت بتفتكر إيفا الإنسان أمها وماتت. تومسون بيقول لها لازم تنتقمي منه عشان ما يقتلش حد تاني. إيفا بتصرخ في وش الراجل الصيني، لكن تومسون بيكون عاوز منها أكتر وبيخليها تضربه. ولما بيطلب منها إنها تقتله بتقوله إنها خلاص كسرت له دراعه ومش هيقدر يأذي حد تاني. وبيكون فينست بيعمل مسح دماغ لبنته لما بيرجع بيلاقي إيفا تحت المكتب، وبتقوله إنها امبارح قتلت واحد وإنها خايفة. وبيوريها فينست صور للعالم الخارجي، المكان اللي كان بيروحه مع مراته زمان، وبيقول لها إنه في يوم هياخدها هناك. وبتطلب منه إيفا إنه ما يسيبهاش. وبيروح فينست لتومسون وبيقول له إن إيفا إنسانة وإنه ما ينفعش يتعاملوا معاها على إنها آلة. وبيطلب منه تومسون دليل على كلامه ده، وبيتفق تومسون مع دكتور تاني يعدل في إيفا من خلال إنه يخليه يشارك مع فينست في عملية تعديل إيفا. وبيحاول تومسون يدرب إيفا على القتل في غياب فينست، وبتعمل ماري بنت فينست عملية وبتموت. وبيخش أبوها في مرحلة اكتئاب، وبيجبر تومسون فينست إنه يعمل تعديلات في إيفا مقابل إنه يرجع يشغل دماغ بنته على نظام محاكاة. وبيوافق فينست وبيعمل عملية التعديلات، وبتكون إيفا خايفة. ولما بيخلص فينست العملية بيقول له تومسون إنه مش هيقدر يساعده في نظام محاكاة بنته لأنه شايف إنه ملوش لازمة، وبيسجن فينست. وبيطلبوا منها إنها تقتل فينست، وبتنفذ لكن السلاح بيكون فاضي. في اللحظة دي بيكون الدكتور اللي ساعد فينست في العملية بيعرف إنه ما عملش فيها أي تعديل، وبيبلغ تومسون اللي بيدي قرار بقتلهم هما الاتنين. بس في الوقت ده بتكون إيفا هربت فينست من السجن وعملت انقلاب عليه هي وكل اللي تمت عليهم عمليات. والروبوتات كمان بتقول لفينست كل الروبوتات كانت بتتكلم مع بعض بالتخاطر وإنهم في صفه، وإن سوري غيرت كلمة السر بتاعتها وتومسون مش هيعرف يعمل لها حاجة. وبتقوله يروح يخرج الجنود اللي في منطقة 6 وهي هتقتل تومسون وتجيب نسخة من دماغ بنته. وبيقدر ينفذ فينست اللي إيفا قالت عليه، وبيقتلوا تومسون وكل مساعدينه وبيهربوا. وعلى الباب بيدوا أم بول شريحة عشان تعرف إيه اللي حصل لابنها. وبياخد تومسون إيفا وبنته اللي بقت معاه على جهاز محاكاة واللي بتكون فاكرة إيفا أمها، وبيعيشوا في الوهم وبيروحوا يزوروا المكان اللي فينست قال لها عليه في الصور.